النهارده هنتكلم على حاجة بتهمنا كلنا وعندنا فيها مشكلة كبيرة وبنبقى محتارين ناخدها عن طريق الأكل ولا ناخدها من الخارج. يا ترى عرفتوا هي ايه؟ بالظبط كده، هي الفيتامينات والمعادن. تعالوا نتكلم على أشهر الفيتامينات والمعادن المهمة لأي حد بيتمرن أو لأي حد عنده مشكلة مش عارف ايه سببها، وهنتكلم بشكل علمي. النهارده عايزه اقول لكم على معلومه مهمه جدا. لما يكون عندنا نقص في فيتامينات او معادن نحاول الاول نكملها عن طريق الاكل. انا لا ارشح ولا انصح ان احنا ناخد اي مكمل من مصدر خارجي قبل ما نستشير دكتور وقبل ما نجرب ناخدها من المصادر الطبيعيه اللي ربنا خلقها لنا. وخليكي نصحى، الفيتامينات والمعادن عشان تمتص بتحتاج لوسط معين، وده اللي هنتكلم عنه النهارده. يعني انت ممكن تكوني بتاخدي فيتامين د ومع ذلك جسمك مش بيمتصه. ايه السبب؟ هنعرف ايه السبب. والانواع دي من الفيتامينات مهمه جدا لصحه البني ادم، بس فيها خطورة كبيرة جدا لو خدناها من مكمل خارجي من غير ما نستشير طبيب ومن غير ما نعمل تحليلات ونتأكد ان عندنا نقص في فيتامين د مثلا. ليه يا كوتش بتقولي كده؟ ما الناس كلها لما بتلاقي نفسها هبطانة او الحرق عندها ضعيف يقولك انت عندك نقص في فيتامين د، روحي خديه من اي مصدر خارجي، خدي 10,000 وحدة كل اسبوع ولا خدي معرفش ايه. ليه ده غلط يا جماعة؟ مجموعة الفيتامينات اللي ذكرتها دلوقتي اللي اسمها الأدك ADEK هي توكسيك فيتامينز. يعني ايه توكسيك فيتامينز؟ يعني فيتامينات لو زادت عن حدها في الجسم بتؤدي لتسمم. يعني لو انت خدتي فيتامين د وانت جسمك مش محتاجه لا قدر الله هيحصل لك تسمم. علشان كده يا جماعة بلاش نستسهل موضوع الفيتامينز. لازم الأول قبل ما ناخد أي مكمل غذائي نعمل التحاليل اللي تثبت لنا إن عندنا نقص في العنصر ده من الفيتامينات أو المعادن. ولو لا قدر الله ما حصلناش تسمم ففي أعراض جانبية كتير. يعني مثلا لا قدر الله لو خدنا فيتامين د وإحنا مش محتاجينه بيعمل ترسب كالسيوم على الكلى وبيسبب أمراض خطيرة للكلى. فإحنا في غنى عن الكلام ده كله. نحاول الأول ناخد الفيتامينات والمعادن من مصدرها الطبيعي اللي ربنا خلقه لنا، ولو حسينا ان عندنا نقص في حاجة نعمل تحليل ونستشير طبيب، وبعد كده نبقى ناخد المكمل من مصدر خارجي. وعشان كوتش منال حريصة دايما على صحتك وانك تاخدي كل حاجة من مصدرها الطبيعي، هقولك دلوقتي كل فيتامين بيأثر على ايه وايه مصدره الطبيعي. اول فيتامين معانا فيتامين A واللي بيأثر على النظر، فلو حاسه ان عندك مشكله في الابصار فانت غالبا عندك مشكله في فيتامين A. ممكن ناخده منين؟ ممكن ناخده من الجزر. تاني فيتامين معانا فيتامين D. فيتامين D قتل بحثا، اي حد عنده مشكله في الحرق ممكن يكون عنده مشكله فيتامين دي. اي حد عنده مشكله في عظمه وحاسس ان عظمه فيه ضعف غالبا عنده مشكله في فيتامين دي. اي حد عنده مشكله في نشاطه حاسس ان طول الوقت عنده كسل فغالبا عنده مشكله في فيتامين دي. ايه المصادر الطبيعيه يا كوتش الفيتامين دي؟ احسن مصدر تاخدي منه فيتامين دي هو الشمس. تعرضي عزيزتي لشمس الصباح الباكر او الشمس بتاعت قبل الغروب، ده اكتر وقت جسمك هيمتص فيه فيتامين د الموجود في الشمس. كمان البيض ومنتجات الالبان من اكتر الحاجات الغنيه بفيتامين د. فيتامين اي فيتامين اي يا جماعه هو فيتامين الجمال. يعني لو حد عنده مشكله في ضوافره بتتكسر، حد عنده هالات سودة، حد طول الوقت مرهق وبيسوق كتير وبيذاكر كتير، هتلاقي عنده غالبا نقص في فيتامين اي. طب ايه المصادر الطبيعيه اللي ناخد منها فيتامين اي يا كوتش؟ زيت الزيتون والكوكونات اويل او زيت جوز الهند. ناخد معلقه على السلطه يا سلام. آخر فيتامين هنتكلم عليه في مجموعة الفيتامينات اللي بتمتص في وسط زيتي أو في وسط دهني هي فيتامين كي. فيتامين كي ده زيادته يسبب سيولة في الدم ونقصانه يسبب جلطات في الدم. فلو أنا حد عندي في أسرتي تاريخ مع الجلطات محتاجة أعمل تحليل فيتامين كي. طب إيه يا كوتش المصدر الطبيعي اللي ناخد منه فيتامين كي وخلاص؟ الجرجير ده يا جماعة غير ان هو بيمدك بفيتامين كي، الجرجير ده صيدلية متحركة حرفيا. افضل حاجة تاخديها في يومك
احسن حاجه تاخديها في يومك هو الجرجير، مفيد جدا. وكنا نلاقي الناس بتوع زمان في الارياف على طول الجرجير ده موجود على السفره هو والبصل، وده لانهم ناصحين جدا وعارفين اهميه وفوائد الجرجير اللي لا حصر له. للستات بقى يحبوه عشان البشره والشعر ومضاد اكسده ومليان، واي حاجه خضراء عموما فيها كلوروفيل، والكلوروفيل من احسن الحاجات اللي بيكون فيها مغنيسيوم، ومن احسن الحاجات اللي بتزود النشاط وبتزود الحاله الصحيه بشكل عام. ودلوقتي هنتكلم عن الفيتامينات اللي بتذوب في وسط مائي عادي جدا، مش محتاجه وسط دهني زي اللي قلناهم قبل كده. هما ايه؟ فيتامين بي وفيتامين سي. معنى كده ان النوعين دول من الفيتامينات مش بيعملوا تسمم، لانهم بيخرجوا في الجسم عادي جدا مع الاخراج. بس ده مش معناه برضو ان احنا نروح ناخدهم من مصدر خارجي لو احنا مش محتاجينهم. طيب فيتامين بي مفيد لمين؟ فيتامين بي مفيد لاي حد بيعاني من عرق النسا، او عينه بترف كتير، او عنده الم شديد في عضلاته ومفاصله وقت التمرين، او اي حد عنده اصابه التنس قلبه. فيتامين بي نقصه بيأثر جدا على الجهاز العصبي، فلو حد عنده رعشه في جسمه او رعشه في ايده وبالذات وقت التمرين، واي حد عنده مشكله في الاعصاب محتاج ان هو يتاكد ان فيتامين بي موجود في جسمه بشكل كويس. فيتامين بي 12 موجود بكثره في مصادر البروتين الحيواني زي اللحوم والاسماك والالبان والبيض. فلو حضرتك شخص نباتي محتاج ترجع للطبيب بتاعك، عشان غالبا هيكتب لك مكمل خارجي يحتوي على فيتامين بي 12. اخر نوع فيتامين هنتكلم عنه هو فيتامين سي. طبعا كلنا عارفين ان فيتامين سي ده مضاد اكسده، وحلو جدا لبشرتنا وشعرنا، وحلو لنشاطنا، ومهم جدا لزياده المناعه. واكتر دليل بيعرفنا ان احنا عندنا مشكله في فيتامين سي لو حصل وقت غسيل الاسنان نزيف في الاسنان. واحسن حاجه بتحفز الكولاجين، والكولاجين يعني حلاوه بشره، حلاوه شعر، حلاوه اظافر. بس برضو في مشكله لو خدناه من مصدر خارجي وجسمنا مش محتاجه، ايه هي؟ انه بيترسب على الكلى وبيعمل مشاكل في الكلى.